بكم أعزائنا المشاهدين في حلقة جديدة من هواية الفلك في 10 دقائق. سوف نتحدث في هذه الحلقة عن تصوير الفلكي بالأدوات الثقيلة. التصوير الفلكي بالأدوات الثقيلة له ميزات وأيضا له سيئات. فمن ميزات التصوير بالأدوات الثقيلة هو ثبات الرؤية والحصول على إمكانية استخدام تلسكوبات كبيرة ممكن تثبيتها مع الحامل الثقيل، الحصول على صور دقيقة للأجرام السماوية المرصودة وذات تعريض لعدة ساعات، وأيضا هنالك الكثير من المتعة في استخدام الأدوات المتقدمة للتصوير. أما من السيئات فهو أن هذه العملية تتطلب الكثير من الوقت، وخاصة عند عدم وجود المرصد الثابت. إذا كان الهاوي يأخذ أدواته ويقوم بتركيبها في كل مرة يريد فيها التصوير في مكان جديد، فإن هذه العملية قد تأخذ من ساعة إلى ساعتين على الأقل. النقطة الثانية هي الوزن. هذه الأدوات تحتاج إلى ثبات، ولذلك فإن وزن الحامل والأوزان المعادلة ووزن الأدوات نفسها يكون ثقيلا، وحملها وتخزينها يكون أيضا صعب. بالطبع فإن كلفة الأدوات الثقيلة تكون أكثر، ويحتاج الهاوي إلى تجميع هذه الأدوات مع الوقت. يفضل إذا كان الهاوي يستعمل أدوات ثقيلة وإذا كان بالإمكان توفير موقع ثابت لهذه الأدوات أو قبة فلكية ممكن صناعتها من الخشب أو من أدوات المتوفرة محليا. مثلا توفر موقع مناسب على سطح المنزل. العدة الفلكية التي يستخدمها للتصوير الفلكي الثقيل ابتداء من شوك أبزوربر، توفير ثبات للرؤية. الحامل يجب عند وضع الحامل على الأرض توجيهه نحو الشمال باستعمال البوصلة. التسوية، يجب تسوية سطح الحامل بفقاعة التسوية قبل تثبيت قاعدة التلسكوب. قاعدة التلسكوب، ولكل قاعدة تلسكوب وزن معين من الأدوات التي يمكن حملها لتوفير إمكانية التعقب بصورة دقيقة. الحامل المستعمل للتصوير هو عادة من نوع الحامل الاستوائي. أما بالنسبة للحامل السمتي الارتفاعي فيجب توفير الوتد الاستوائي لهذا الحامل إذا أريد استخدامه للتصوير. التلسكوب، ممكن متابعة الفيديوهات السابقة في شرح أنواع التلسكوب المستخدم. سوف نستخدم Explore Scientific، بعد بؤري ما يقارب 700 ملم، والذي سوف يتم اختزاله إلى 500 ملم لتوفير إضاءة أكثر ووقت أقصر للتصوير. النقطة التالية هي المختزل أو Focal Reducer. يقوم المختزل بتقليل البعد البؤري للتلسكوب، تصغير قدر التكبير، توفير أفق أوسع للرصد والتصوير، وأيضا تقليل المدة الزمنية المطلوبة لأخذ صورة معينة. النقطة الأخرى هي المركز أو الفوكسر. يجب أن يكون ذا حركة سلسة لتمكين استخدام محركات التركيز للقيام بالعملية بصورة أوتوماتيكية إذا أمكن. النقطة الأخرى هي محرك التركيز أو موتور أوتوماتيك فوكسر. أنا أستخدم نوع بيجاسوس، ويوجد العديد من الأنواع، حيث باستخدام برامج الكمبيوتر يقوم الكمبيوتر بضبط وتركيز البعد البؤري للحصول على أفضل صورة ممكنة. يقوم التلسكوب بهذه العملية عند تغيير الفلاتر وعند تغيير درجة الحرارة، حيث يرتبط المركز بمحرار يستطيع القياس الاختلاف في درجات الحرارة لتغيير البعد البؤري. النقطة الأخرى متابعات الطقس، والتي ممكن أيضا تركيبها على برامج الكمبيوتر المتحكمة بالتلسكوب للحصول على معلومات عن الرطوبة والغيوم والمطر، حيث ممكن التحكم بقبة التلسكوب إذا توفرت لإغلاقها عند عدم توفر رؤية جيدة أو عند حدوث المطر إذا كانت العملية بصورة أوتوماتيكية. النقطة الأخرى الجايد سكوب أو التلسكوب القائد، والذي يستعمل عادة لمتابعة الجرم السماوي المرصود بصورة دقيقة، حيث يتم استخدام كاميرا قيادة أو جايدنج كاميرا ذات حساسية عالية، ويفضل أن تكون مونوكروم أو أحادية، حيث تقوم برصد النجوم القريبة من الجرم المصور ومتابعة هذه النجوم باستخدام برامج قيادة مثل PhD-2 الذي يقوم بتصحيح مسار متابعة التلسكوب للجرم السماوي المطلوب. النقطة الأخرى هي كاميرا التصوير. ممكن استعمال كاميرا DSLR للتصوير في المدن باستخدام فلاتر التلوث الضوئي أو باستخدام فلاتر الطيف الضيق أيضا، أو مفضل استخدام كاميرات التصوير الأحادية المبردة لتقليل التشويش الناتج من حرارة متحسس الكاميرا، وأيضا لزيادة الإشارة الملتقطة، حيث أن الكاميرات الأحادية تلتقط 3 أضعاف كمية الإشارة مقارنة بالكاميرات الملونة. النقطة الأخرى فلاتر التصوير، ممكن استخدام فلتر ويل أوتوماتيكي أو يدوي
لحمل كل أنواع الفلاتر المطلوبة ذات الطيف العريض أو الضيق للتصوير. في المدن يفضل استخدام فلاتر الطيف الضيق، ذلك لأنها تقوم بالتخلص من التشوش والتلوث الضوئي. النقطة الأخرى الديو هيتر، حيث تتكون قطرات الندى في درجات حرارة معينة ممكن معرفتها بمتابعة برامج الأنواء الجوية. قطرات الندى تتشكل على عدسات التلسكوب وتمنع عملية الرصد والتصوير بصورة دقيقة، فيجب تركيب هيتر على عدسة التلسكوب الأمامية، ويمكن التحكم بحرارته باستخدام متحكمات الحرارة. النقطة الأخرى هو مصدر الطاقة، ممكن استخدام بطاريات سيارة أو بطاريات المحمولة إذا قام الشخص بعملية التصوير في مناطق البعيدة. النقطة الأخرى استخدام الأدوات الفلكية تتطلب الكثير من الأدوات الكهربائية، وأن وجود العديد من الأسلاك الكهربائية المتدلية من التلسكوب سوف يقوم بإخلال عملية توازن التلسكوب، فلذلك يمكن ربط جميع الأسلاك في مؤخرة التلسكوب ومدها إلى القاعدة على شكل قوس. النقطة الأخرى البولار سكوب أو تلسكوب النجم القطبي، حيث باستخدام الحامل الاستوائي يجب توجيه محور الدوران الاستوائي نحو نجم القطبي أو نجم الشمال، وممكن استخدام المناظير العادية للنجم القطبي، أو ممكن استخدام مناظير الإلكترونية والتي تتمتع بدقة أكبر، حيث أن أهم نقطتين في عملية التصوير الفلكي الدقيق هو توفر ضبط دقيق لمحور دوران الحامل الاستوائي مع نجم الشمال، وكذلك النقطة الثانية هي استواء سطح الحامل بصورة دقيقة. تحدثنا عن أدوات التصوير الفلكي الثقيل. أما عن برامج التصوير الفلكي الثقيل فيجب علينا استخدام البرامج التالية. البرنامج الأول هو يجب تحميل برنامج أسكوم، وهو برنامج الويندوز يقوم بربط كل الأدوات الإلكترونية للتصوير مع بعض ويجعلها تتحدث لغة واحدة لكي تفهم بعضها البعض. فيوجد سوفت وير لأسكوم درايفر لكل جهاز من أجهزة التصوير، ممكن تحميلها من مواقع الإلكترونية للأجهزة المستخدمة للتصوير. بولار الاينمنت، ممكن استخدام البول ماستر وله برنامج الكتروني حيث يتم تحديد موقع نجم الشمال او موقع النجوم المحيطة به وتعديل ارتفاع وانحراف التلسكوب لضبطها نحو نجم الشمال ومحور دوران الارض. للتأكد من الفوكس او البؤرة للكاميرا ممكن استخدام برامج الكاميرا المعينة التي تكون عادة مرافقة للكاميرا المستخدمة للتأكد من وجود البؤرة في أفضل نقطة ممكنة. النقطة التالية هي ستار الاينمنت، فكل حامل ممكن توجيهه نحو الأجرام السماوية بصورة دقيقة باستخدام الهاند كنترولر، حيث توجد فيه مواقع للنجوم بصورة دقيقة، ولكن يجب ضبط هذه المواقع بتوجيه التلسكوب نحو هذه المواقع للنجوم المعينة، وثم إخبار التلسكوب بدقة وتصحيح دقة وجود كل نجم من هذه النجوم. يتم عادة استخدام 5 نجوم لضبط التلسكوب قبل القيام بعملية توجيهه نحو الجرم المطلوب. النقطة الأخرى برامج القيادة، أنا أستخدم برنامج PSD2، برنامج سهل جدا لتعقب النجوم القريبة من الجرم المصور. النقطة الأخيرة هي Sequence Generator Pro، برامج التصوير التي يمكنها التحكم بكل أدوات التصوير. هناك كثير من البرامج. Sequence Generator Pro هو برنامج شائع الاستخدام حيث يمكن ربط التلسكوب المركز أو الفوكسر، جايدنج كاميرا، أدوات التحكم بالطقس وأدوات التحكم بقبة التلسكوب كلها مع بعض من خلال هذا البرنامج الذي يقوم أيضا بأخذ الصور وتحديد الإكسبوجر أو وقت التصوير لكل صورة. نستطيع تحديد وقت التقاط كل صورة وعدد الصور المطلوبة لسيكونس جنريتور برو. يستطيع برنامج سيكونس جنريتور برو توجيه التلسكوب بصورة دقيقة جدا إلى الجرم السماوي المطلوب، حيث يوجه التلسكوب إلى حسب الخارطة الموجودة في السيكونس جنريتور برو نفسه أو موجودة على الإنترنت إذا كان الكمبيوتر مرتبطا بالإنترنت، لتوجيه التلسكوب إلى الجرم المطلوب بصورة دقيقة، ثم أخذ صورة للمنطقة السماوية المحددة التي توجه إليها التلسكوب، ثم يقوم التلسكوب بضبط نفسه لوضع الجرم المراد تصويره بصورة دقيقة في منتصف الصورة قبل البدء بعملية التصوير. يقوم أيضا هذا البرنامج بالتحكم بدرجة حرارة الكاميرا للوصول إلى درجات حرارة قليلة في السالب مئوي للحصول على تصوير واضح لتقليل من تشويش المتحسس الكاميرا الحراري. تسمى عملية توجيه التلسكوب باستخدام سيكونس جنريتور برو للجرم المطلوب ببليت سولفينج.